أجواء خطيرة وإعلان حالة الطوارئ في عدة مناطق وتحذيرات باللون الأحمر في إسطنبول التركية وعدة مناطق ومن ضمنها العاصمة أنقرة جراء هطولات مطرية وأيضا تساقطات كثيفة للثلوج هناك. والأرصاد الجوية التركية تحذر الآن 7 محافظات تركية من حدوث مخاطر كارثية. Pardon. Evet, dana boyu kar var. Babam karın altında kalmış durumda. Sarı şart olsun. فقد كشفت المديرية العامة للأرصاد الجوية في تركيا أنه من المتوقع أن تنخفض درجات الحرارة في عموم البلاد. وأفادت الأرصاد التركية أن هذه المناطق سوف تقع تحت تأثير موجة برد قاسية ومن المتوقع أن تنخفض درجات الحرارة إلى أكثر من 10 تحت الصفر. كما ستشهد درجات الحرارة في عدة مناطق مختلفة من تركيا وتحديدا بعض المناطق الشمالية ستشهد انخفاضا إلى ما دون معدلاتها الموسمية خاصة في المناطق الشمالية والشمالية الغربية. وفي هذا السياق متابعين الكرام أصدرت المديرية العامة للأرصاد الجوية اليوم أصدرت تحذيرا باللون الأصفر والأحمر من تساقط الثلوج في 7 محافظات. Aşırı bir kar yağışı var. وقالت الأرصاد الجوية التركية إنه من المتوقع تساقط هذه الثلوج على أماسيا وغوروم وأوردو وسينوب وأيضا كاستامونو وسامسون وتوكات وحتى العاصمة أنقرة والمدينة الاقتصادية الشهيرة إسطنبول.
كما أعلنت شركة الخطوط الجوية التركية إلغاء بعض الرحلات الجوية في مطار اسطنبول الدولي ومطار صبيحة الدولي أيضا في اسطنبول نتيجة تساقط الثلوج بشكل رهيب. وقد أفاد بذلك مسؤول المكتب الإعلامي للخطوط الجوية التركية في منشور له على منصة تويتر، وقال إن قرار إلغاء العديد من الرحلات من وإلى مطار اسطنبول وأيضا مطار صبيحة الدولي جاء بناء على قيود اتخذتها السلطات واللجنة الطارئة للأحوال الجوية بعد هذه العاصفة وهذا المنخفض القطبي وبعد تساقطات الثلوج بشكل غير متوقع في هذه المدينة. وتشير الآن التقديرات متابعينا إلى أن الأمطار ستكون غزيرة في منطقة شرق البحر الأسود والأجزاء الشمالية من شرق الأناضول وحتى محيط أوردو وسيواس. وقد طالبت الأرصاد الجوية والسلطات هناك عبر وسائل الإعلام المختلفة طالبت من المواطنين الحذر والحيطة من الرياح القوية التي ستؤثر على منطقة مرمرة. أحبتي، إلى هنا نصل معكم إلى نهاية هذا الفيديو. في الختام نسأل الله عز وجل أن يحفظنا بحفظه وأن يبعد عنا وعنكم كل مكروه وأن لا يتوفانا إلا وهو راض عنا. كان معكم أخوكم محمود، تقبلوا تحياتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.